بكم. معكم إيمان الشريف. باش نحكيو اليوم على الصابون نتاع التوغا. جو في بريسيزي السافون باش نحكي عليه ديتايي وباش نعملو مود ابليكاسيون باش نشوفو كيفاش نعملو لابليكاسيون نتاع الصابونه. Bon, بالنسبة للصابون دو توغا on distingue pratiquement 4 articles. Le point commun, les composantes principales بيناتهم الكل هي l'argile. نعرفوا انه l'argile عنده une propriété de propreté intense. En fait, l'argile, il décape, il entre en profondeur للقشرة وينظفها en profondeur. في الصابون نتاعنا في التوغا الباز برينسيبال هي قلنا احنا لارجيل وحاجه اخرى عندنا فيها الزيت. بيان سور احنا تو نحكيو على الزيت نتاعنا المره الجايه ديتايي. الزيت نتاع التوغا موجود في الكل ارتيكل نتاع صابونه. بالنسبه للسافون هذه باغ اكزومبل سافون بالارجيل روج. l'argile rouge c'est conçu pour les peaux sensibles. احنا عملت توغا كونسيبسيون تاع ان سافون اكسفوليون بالتراب نتاع الصحراء. نعرفوا احنا الاكسفوليون سو سون دي غران لوجيكمون احنا في الكوتيديان نتاعنا دي غران دو اون بلاستيك بور غومي لي زامبورتي في الوجه. ونعلمكم انه هذه الكوتي هذه سبريز ان بو شويه الكاليتي دو بو خاطر البلاستيك ساعات الى غريس لا بو. دوكو احنا هوني نستعملوا التراب اللي هو تراب نتاع الصحراء. البارتيكولاريتي نتاعو سي تري دو و سا ايريت با لا بو، سي تري دو على الوجه ويعطي ان ايفي فريمون تري امبورطون. خاطر ديجا في اليوتيوب برشا في الفيسبوك برشا عباد عملوا لي ريمارك قالوا لي ايمان فريمون الصابونه اللي بالتراب عطاتني ريزولتا ياسر حلوه او نيفو وجهي خاطر عندي الدسه وعندي لي تاش سومبر بيان سور توت اون اسوسيون سا افيك لويل. Du coup, on a des résultats impressionnants. Donc, je vais te présenter déjà l'application. Je vais vous le savon l'exfoliant. On a savon تخلينا. Les couleurs, bien sûr, ça diffère entre tout type de peau. Quelle couleur, c'est identifié pour chaque type de peau. En fait, on a l'argile rose. C'est aussi conçu pour les peaux sensibles. On a l'argile blanche. وعندنا هذه صابونه حلوه ياسر التكستور نتاعها برشا عباد حبوها خاطرها باللي بيتال دي بسكوس. تعطي ان بون تونس، تعطي ان افي بون مين هكا، تعطي ان بتي روجور حلوه برشا. وعندنا صابونه هذه زاد بالارجيل بلانش، لارجيل روز بلانش باللي بسكوس، لارجيل روج. وعندنا زاد ارتيكل اخر بالارجيل فيرت. لارجيل فيرت سي كونسو بور لي بو غراس. بالنسبه للصابونه هذه الصابونه اللي فيها دو كولور elle est très exceptionnelle الصابونه هذه و elle est très conseillée pour les peaux acnéiques خاطر فيها الارجيل وفيها الويل دو نيم. الويل دو نيم تنحكيو عليه زاد مره اخرى في فيديو سبيسيال خاطر سي ان ويل ياسر باهي لي بو اللي عندهم بوكو دو بروبليم او نيفو داكني والا بسوريوزيس والا هذيك الامراض الجلديه اللي فريمون ساعات تكون في حالات معينه مستعصيه. Le Nîmes, c'est un huile très majestique, c'est issu d'une plante de l'Inde, très miraculeuse, ils s'appellent la plante médicinale. Vu que ses vertus illimitées en termes de santé, elle lutte contre les champignons, les bactéries. Du coup, qui a amené la conception de la sabone بالنسبة l'article نتاع توغا. On a eu des résultats impressionnants بالنسبة للعباد اللي عندهم problème d'acné. Ça atténue les acnés de façon très remarquable. Mais ساعات شفنا des cas حتى au bout d'une semaine حسينا un résultat spectaculaire. ان شاء الله تكونوا استمتعتم بالفيديو نتاعنا وتوا نمشيو للاكسيون باش نراو كيفاش نعملوا المود ابليكاسيون خاطر سي تري امبورطون انكم تطبقوها بقواعدها خاطر التطبيق نتاعها ميتيكولوزمون وكوم يل فو تعطينا ريزولتا ياسر ريماركابل. ا توت